داود فيها فقعدها شيطان يكفر فقال ومن يكن له كلما ألقي فيها فوج سألهم قذفوها عليهم نذير قالوا فلا قد جاءنا نذير فكفرنا وقلنا لا نصرف الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال بعيد وقالوا لو كنا نسمع ولا ما كنا في أصحاب السعير فأعطوا فسحا لأصحاب السعير إن الذين يحشرون ربهم لهم مغفرة حميد وأصدقوا لهم وأجمعوا به وعلمكم بذات الصدور لا يعلم من خلق وهو الخبير والذي جعل له رسولا بما قلوب أأمنتم من في السماء يعرفكم حاصبا كيف نذير الذين من قبلهم فكان نذير أولم يروا كيف قوم صالح ما يوصفهم ما إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي له يوم الرحمن القادر أمن هذا الذي يرزقه الشمس والقمر يعطيكم فمن يمشي في منامه أهدى من يمشي على صراط مستقيم قل هو الذي وجعل لكم السمع والأبصار قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير فلما رأوه وجوه الذين كفروا إنما الذي كنتم تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي فمن يريد خالدا على الأليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فاعبدنا هو بضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر قل الله أحد الله صمد لم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وحسبه النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah
या
नसीमा जाने बेबदहा तू हर कुल नसीमा जाने बेबदहा तू हर कुल से आवाज़ मोहम्मद या हर कुल से आवाज़ मोहम्मद या हर कुल नसीमा जाने बेबदहा तू हर कुल बेबरी जाने मुश्ताक में राजा बेबरी जाने मुश्ताक में राजा सिपाए औलाए खैरुल बशर कुल सिपाए औलाए खैरुल बशर कुल उसे वक्त तक छुप जामी बच खुदाया इधर हमारे इधर कुल खुदाया इधर हमारे इधर कुल तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद रे हुए दुख सुए मन नजर कुल से हुए दुख सुए मन नजर कुल मुशर्रफ करके छुप जामी इधर बशी मुशर्रफ करके छुप जामी इधर बशी खुदाया इधर हमारे इधर कुल खुदाया इधर हमारे इधर कुल नसीमा जाने बेबदहा तू हर कुल से आवाज़ मोहम्मद या हर कुल بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو نزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ يسبح له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم لا اعوذ بالله من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم الذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخرة هم يوقنون اولئك لا بد من ربهم واولئك هم المفلحون ما كان محمد الا رسولا الا رسول الله وكان الله بكل علما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
वो आखिरी रहमतिका या